قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. هذا هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. كم سنة لهذا المخيم أبو عمار؟ طبعا احنا جينا تقريبا بالشهر الرابع من عام 2017. احنا اتممنا ال4 سنوات وبدأنا بالخامسة. بدأتوا الآن بالخامسة؟ 5 سنوات. نعم. طيب أنا الآن أشوف خيم، لكن أشوف في بنيان منطوب. هاي الخيم سلمونيها أول ما جينا. نعم. وبعدين ما سلمونا خيم جديدة. البنيان هو ليس بنيان بمعنى الكلمة، هو فقط مشان حبس التراب وماء الشتاء، وما بدلوا لنا الخيام، فاضطر الانسان يبني جدار بسيط بس لحتى يبني على المي، ولكن السقف ما زال خيمه والجدران خيمه، وهي خيمه بكل ما تعنيه الكلمه. خيم، نعم. هذه انا شايفها حتى من غير جدران، هذه خيمه. ممكن نتفضل نشوف؟ يلا تفضل. هذا البيت أسرة هذه؟ هذه أسرة. أسرة؟ خلينا نشوفها. تفضل. عيط لأمك. أهلا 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 أهلا. يعني شوف لاحظ معاي، شوف بساطة الحال. أنا الآن الجو تعدل، لكن هذا مدخل البيت، هذا مدخل البيت أبو عمار، والماء بسهولة يفوت على داخل هذا. لذلك بنينا جدران بسيطة. نعم. لما تطلق المؤسسات حملات هذا المقصود فيه، لما المنظمات الإنسانية تطلق استغاثة ونداء استغاثة، تخيل معي هذا موقف البيت يعني، وما بالك أيام الثلج، أيام الأمطار، وأيام يعني زحمة العواصف الموجودة، الله المستعان عليهم. هذا الباب إن شاء الله. بسم الله. طيب خلينا نفوت قبله. بين خوف وعنى في خيام في العرى بين. السلام عليكم. أهلا، كيف حالك؟ إن شاء الله. شوف يعني الله المستعان يعني، شوف هذه هي الخيمة. أنا لما كنت في الخارج اعتقدت إنه في بنيان، استبشرت خير، لكن هذا البنيان بس عشان يقي الماء اللي يدخل جراء الأمطار وأيام الثلوج. لكن شوف معي، هذه الخيمة هي، وهذه عبارة عن الخيمة كاملة، أسرة من أرملة ومعها أطفال أيتام، وهذه كل معيشتهم. هذه أسرة واحدة فقط، أول أسرة ندخل عليها. طيب طبعا لا مطبخ، لأنه لو قربت الأواني هذه هي، قرب الكاميرا، هذه هي الأواني، هذه عدة المطبخ ببساطة.
شوفوا معدات الطبخ هذه، خلينا بالتليفون حتى لو أقرب لك. هذه معدات الطبخ، هذا المطبخ بالكامل في نفس الغرفة اللي يناموا فيها الأسرة. هذا المطبخ، وحتى يعني لا مؤاخذة والله لولا الخجل الواحد كان صور أجلكم الله الحمام، لكن الله المستعان يا أخي، الله المستعان، الله المستعان، الله المستعان. السلام عليكم، كيف حالك؟ الله يكرمك، كيف صحتك؟ ألف خير من الله. الله يكرمك، ألف سلامة إن شاء الله. الله يسلمك. إيش حصل معك؟ وضعي أنا إيه. بالإصابات وبالليل. نعم. أنا من بداية الأحداث أخذت إصابات إجرية، رجل أكلت بإيدي وأكل ضربة براسي. يا ألف سلامة إن شاء الله، ألف سلامة. عندك أسرة أنت؟ عندك أسرة؟ عندي هون جوا. عندك جوا، كم عددهم؟ في عندي 2 أطفال، هذول أيتام لا أم ولا أب. عندي هون جوا لا أم ولا أب. وين أبوهم وأمهم؟ أبوي متوفي وأمي تركتهم واحد. وأنت قاعدين معاك ها؟ لكم هن هون عند البلد. هم يقربوا لك إيش؟ لا بصير هون يعني العيلة. من العيلة ها؟ أيوة الأيتام. يعني أنت كافل أيتام؟ ما كافي، رب العالمين كافي. يا سلام. رب العالمين هو اللي كافي، ما أنا. يا سلام، يا سلام، يا سلام. الحمد لله رب العالمين. العالمين هو اللي بيعطي. يا سلام. يعني أنا من ناحيتي أنا محكي لك كلمة، أنا وضعي صعب كثير وكل العالم تشهد. صعب لدرجة يعني حالتي على الأخير. احكي لي إيش؟ الوضع المادي بكل شيء. يعني عيشي ما بعرف شو بدي أقول لك. أنت غير الأيتام عندك أطفال؟ ما عندي، أنا برا صار لي 15 سنة أنا ما شفت أولادي. 15 سنة ما شفتهم. لا الوالدة شفتهم لا خواتي. لا خواتك. وين كنت؟ عندي أخت هون، ما هاي أخي. ومسلمين رب العالمين، والله لا يعطي. والصبر من عند رب العالمين. الصبر الحمد لله. عم نصبر، شو نساوي؟ يعني حياتنا قضت عذاب. وضع المخيم يعني لا يرسل عليه. يعني ما إنه عم نحكي عن حالي، عم نحكي عن جميع المخيم. حالي تعبانة لدرجة أنا من ناحيتي مسلم الأمر لرب العالمين. بس اللي عنده أطفال، عنده 10 أطفال عم يعطوه رغبة خبز، هذا شو بدي يساوي؟ أنا ما عم بحكي على حالي. أنا الطفل إذا بياكل قدامي قدني أكلت. يا سلام. الطفل بس شوفه عم ياكل قدني أنا أكلت عنه، هو اللي طعماني. أنا عندي الطفل من طيور الجنة. الحمد لله رب العالمين، شو نساوي؟ هذا الوضع. الحمد لله، الله يحفظك يا رب، الله يحفظك. الله يسلمك يا رب. الله يحفظك يا رب العالمين. الله يكرمك. الله يوفقك. الله يحفظك يا رب العالمين. هذا كل كلمة حكيتها لساتي. وضع المخيم صعب لدرجة هو وضع المخيم. أنا ما بدي شيء، بس المخيم وضعه صعب بكل شيء يعني. والآن أنت ما تعمل شيء؟ أنا ليتني شفت عقب. ما تشتغل حاجة ولا شيء؟ ما بشوف. من وين كل ما يأكل؟ بدي أشتغل بقول لي إيدك والله عم يعطي. والله العظيم إنه ربطة خبز ما عم يعطوني. غبت كان فترة جيت أسجل قال لي ما في تجي ربطة خبز اللي ما بيعطوني عليه. أنا ورقة بجبتي ما في. الحمد لله. ومن وين ياكلوا هالأطفال؟ من الله اللي عم يعطي. رب العالمين، ما أنا، رب العالمين اللي بيعطي. الله المستعان إن شاء الله. الله المستعان إن شاء الله. ربنا يفرجها. قلب متعلق بالله بهذه الطريقة الله ما يخذله والله. أهم شيء الصبر. الله ما يخذله. الصبر
وراحة البال بس واحد يعود. نعم. بس الواحد الصبر هو رب العالمين بيعطي الصبر. ولولا رب العالمين من يصبر على هذا الحال؟ رب لولا العالمين الصبر من الله. هو اللي عم يعطي هالشخص هذا. شو نسوي؟ الله المستعان. يعني اذا بشوف خبز يابسه مثلا بالشارع ماشي بشيلها باكلها عادي، ما عندي مشكله. انا بشيلها وباكلها لانه هاي مصحف قدامي. اذا بدوس عليها بني ادم بشيلها من تحت اجره وباكلها. اذا بتكون بالتواليت باكلها. الخبزه هذا مصحف قدامي، رب العالمين اعطاني اياه مشان اكلها، ما مشان كبها، ما مشان دوس عليها. هاي ما ادري شو بدي احكي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله يفرج على أمة محمد، الله يفرج على سوريا كلها. الله الله يحمي الأطفال والحريمات، هاي أهم شيء. أبو إيش أنت؟ أبو أحمد، اسمي حسن أحمد طالب. أبو أحمد، الله يحفظك يا أبو أحمد. وهاي المخيم سأل عني، أنا زلمة ما بقول غير الحمد لله. يمكن أبو أحمد ما في كلام بعد كلام أبو أحمد، ما في قول بعد قول أبو أحمد، لكن هذه يمكن رسالة اللي يستصغر أي نعمة واللي يبذر في أي نعمة. رسالة لسوريا لأمة محمد كلها، والله يفرج على الأطفال، على الحريمات، وعلى كل العرب. الحمد لله. أهم شيء الأطفال والحريمات. إن شاء الله يحفظك. الناس أنتم بستر الله عايشين يا أبو أحمد. الحمد لله. عايشين بستر الله. الحمد لله. عايشين بستر الله. والله ما ينسى عباده والله. ربنا اللي كل أعطى. كلمة بحكيها بإذن الله صادق فيها. يشهد الله صادق. نعم. إن شاء الله. أنتم عايشين بستر الله. الحمد لله رب العالمين. والله ما ينسى عباده. والله ما ينسى عباده والله. والإنسان اللي يعتبر الخبزة مصحف ولما نجيله يتكلم شايل هم الأطفال وشايل هم النساء ويتكلم بلسانهم وشايل همهم، هذا إنسان. هذا الطفل من طيور الجنة. أنا بس اللي أكل الطفل قدام الدنيا أنا أكلت. هذا طير من طيور الجنة وهو الحريمات. الله يحمي الحريمات ويحمي الأطفال، هذا اللي بدي إياه. أنت ما دعيت لنفسك حتى، قاعد تدعي للأطفال لا والحريمات. بدي بس للأطفال والحريمات. أنا الله اللي حاميني، الله اللي يعطيني، والله يعطيني لأمتي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بين خوف وعناء في خيام في العراء تركوا الدار وساروا بالصغار. خصوصا ياكلها لأنه هاي مصحف. تركوا الدار وساروا بالصغار الله يحفظك. إن على في الأفق غيم وبكت عين السماء مسهم يتم وفقر وأنيسهم البكاء. يعني أبو أحمد، يعني هذا يمكن أول بيوت الواحد يعني يزورها في المخيم. تمشي وتلقى قصص ورا قصص ورا قصص، لكن الكلام اللي قاله أبو أحمد والله ما بعده كلام، والله ما بعده كلام. والواحد استشعر يعني كيف هو يعني في نعم من الله سبحانه وتعالى، وكيف النعمة البسيطة اللي يستاء منها قد تعني له كل شيء. هذا في يوم من الأيام رجل كان في نعمة وكان في خير، ورسالته لأي إنسان عايش في مكان مستقر وفي عالم مستقر وربنا سبحانه وتعالى أنعم عليه، يستشعر معنى النعمة وإن كانت بسيطة. النعمة بروح النعمة لا بمقدارها، لأنه هذا يعرف روح الخبز هي بالنسبة له كتاب مقدس، واليد اللي فقدها يعتبر أن هذا حمد وشكر من الله سبحانه وتعالى. وما بعد كلامه كلام الله. لذلك أنا أعتقد أنه أبلغ عبرة قد تقال عن حفظ النعمة وعن استشعار النعمة والإحساس بالنعمة قد تكون كلام أبو أحمد. والله المستعان. الله المستعان إن شاء الله. طيب.
والله يا ابو عمار اسالك سؤال، يعني الواحد، هل انت تعودتوا على هذا الحال؟ اتكلم انا عن نفسي، انا ما تعودت ولا تاقلمت، ما اقدر اتاقلم. حتى الناس تقول لك تعودنا ولكن هم ما اعتادوا ابدا. كلهم عندهم بيوت واملاك ووظائف وكذا، والان يعني هم بس فقط ياكلون ويشربون مثل المعتقلين، مع احترامي لهم يعني. يعني انا مريت على، يا دوب قلت بسم الله في المخيم، مرينا على خيمه والخيمه الثانيه، والواحد والله ما تحمل. وهذه قصتين بس، والمخيم فيه كم اسره تقريبا؟ المخيم تقريبا 8000 ويعني حد 1900 اسره. 1900 اسره. وما زال التهجير، وفي عندنا مخيم جديد في توسعه وما زال التهجير، راح يوصل من هنا لشهرين ل 10000 نسمه. يعني هذا 2000 التعداد. اسره. 2000 اسره؟ 2000 اسره. قرابه ال 10000 نسمه. قرابه ال 10000 نسمه. هذه 10000 قصه. نعم. وراها قصص. وراها قصص. الله المستعان. الله المستعان. الله المستعان. وشوف هالبيت. طيب نعم. طبعا انا والله اللي يحزن يا ابو عمار، اول ما دخلت شفت البنيان قلت والله كويس يا اخي، بس الان الوضع بالنسبه لي يعني محزن، في انه الناس اقتنعت انه هذا مقرها وكأن مستقرها الابدي. يعني فكره امل انه انا ارجع مره ثانيه، طيب وكأنها بدأت تتلاشى. لا هي تلاشت، لكن عادة يتلاشى شيء مقابل شيء أفضل. احنا تلاشت فكرة العودة مقابل لا شيء، ما في بديل يعني، ولكن حقيقة تلاشت. وهذا البناء ما هو إلا تعويض عن الخيمة اللي أصبحت بالية ومهترئة، وما زال السقف خيمة يعني شادر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. تفضل يا السلام عليكم. السلام عليكم. كيف حالك اختي؟ ان شاء الله طيبه. الله يسلمكم. الله يكرمك يا وابني ومرته واولاده 5. كلكم في هذا المكان؟ اي والله انا ابني لحالي. السلام عليكم. حالك؟ ان شاء الله بخير. اهلا اهلا اهلا. عايز مي؟ ان شاء الله جيب مي. طيب جيب. وانا امشي اسال نفسي يعني اذا هذه اول 3 بيوت دخلنا لها، كيف يكون باقي حال البيوت؟ وانت تتكلم عن قرابه 2000 اسره موجودين هنا في المخيم. شوف سبحان الله، يعني واقع الحرب ومآلات الحروب، من نزوح إلى آلام إنسانية، إلى آلام شخصية، إلى خيام، إلى واقع الله المستعان. والله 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 كل طفل في هذا المخيم أنا أعتقد وتيقنت الآن، وكل أسرة وكل أرملة وكل أم وكل رجل، والله مسؤولية عظيمة في رقابنا، والله مسؤوليتهم عظيمة في رقابنا. هؤلاء يشاركون في الدين ويشاركون في العروبة ويشاركون في الإنسانية، وأخوة لنا في الإنسانية. فبعيدا من أي أمور متعلقة بالسياسة وغيرها، لكن والله لما تعيش بينهم تستشعر كم الحوجة لهؤلاء الناس وكم وقفتك معاهم. وكثير منهم يفرح والله بوجودك، فقط أنه في إنسان يشعر بهم ويقف بجانبهم. أنا الآن يا دوب قلت بسم الله ودخلت المخيم، شوف الناس بين أنا عايش في آلامها وهم عايشين بفرحة قدوم ضيف لهم. يعني والله المعين والمستعان عليهم إن شاء الله. فاحنا بالنسبه للمعاناه اللي ذكرتها بمخيمنا هي موجوده اضعاف مخيمات اخرى، والفقر والحاجه والخيم والامر الامراض، وهذا امر كمان احنا مرينا على مخيمات عشوائيه في الطريق واحنا جايين الى هنا. شفت مجموعه من الاطفال كان يحملوا بقة مياه فاضيه، كان ماشيين مسافات طويله جدا.
فلما سألت قالوا يعني هم يجلبوا الماء، يجلبوا الماء، نعم. وكبار سن وغيره ماشيين في درب طريق صحيح. يجلبوا الماء. صحيح. فإذا هذا ما عنده ماء في المخيم ويمشي هذه المسافات، حتى كم الماء اللي يكفيه؟ يعني حمل شخص، يعني الشخص يعني الإنسان العادي يستطيع أن يشيل هذا الماء في اليوم. لا حول الله. بس خذ خيمة فيها 10 أشخاص وهو جاب حمل شخص واحد يكفيهم للشرب ولا للطبخ ولا للاستحمام ولا. يعني هؤلاء صوتهم لم يصل إلى أحد، لا إله. ولم يأتيهم أحد، أو ربما ما حدا يجي يساعدهم يعني. لا حول ولا قوة. الآن أنا لما لاحظت أبو عمار يعني وإحنا داخلين على كم أسرة، لاحظت دائما تذكر لي أرملة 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 أرملة. يعني تقريبا كم عدد الأرامل في هذا المخيم؟ حوالي 150. 150 أرملة لديهن أطفال أيتام. نعم. ويوجد كمان في حوالي 60 أرملة ليس لديهن أطفال. بس في مخيم واحد. مخيم واحد. لا إله إلا الله. وإحنا نتكلم على مئات المخيمات في الداخل السوري. نعم. في مخيمات ما في لهم دعم للأيتام. أرملة في هذا الواقع. نعم. وهنا نتكلم عن واقع يشمل كل المخيمات. من خلال يعني معايشتك. سأذكر لك يا أستاذ سوار شيء لم يذكره أحدا في المقابلات في المخيمات. نعم. وليس بالتفصيل. نعم. هو بالشكل العام. كل المخيمات والناس تذكر المشاكل، المياه، مشاكل السلة الإغاثية، مشاكل المادة، مشاكل التعليم. أما في مشكلة هذه لا تذكر، وهي أن المرأة هنا غالبا أن أخيها وأبيها قد سافر إلى تركيا أو إلى دول أوروبية، فهي عندما تختلف هي وزوجها ليس لها من تلجأ له من أهلها، فهي تطلق في خيمة، أو ربما يطردها زوجها من الخيمة لأسباب عديدة. فالمرأة هي ليس لها وسيلة إلا ما لها وسيلة يعني لمن تشتكي. فالأمر هذا بحاجة ليس لمنظمات تأتي بالماء وتأتي بالسلة الإغاثية، هذا بحاجة إلى منظمات حقوق إنسان، ويكون كادر نسائي وأطباء نفسيين وإلى دعم نفسي. هذا الأمر البحث فيه لم يعني حتى الآن لم ينتبه إليه أحد. فأنا أناشد هذه المنظمات. التعب والقهر اللي تشعر فيه المرأة عندما تطلق أو تتهم أو أنها تضرب، لا تشتكي، لا يوجد محاكم تشتكي، لا يوجد أهل تشتكي، ربما لها أب كبير في السن أو أخ ليس موجود عندها، يعني هو في مخيم آخر أو يعمل في مكان. هي أسيرة الحياة. لا إله. المرأة هي أسيرة الحياة في المخيمات إن لم يكن لها يعني عائلة محترمة. نعم. هذه مشكلة، والتفاصيل في هذا المجال لا يمكن الخوض بها إلا عن طريق هذه المنظمات الإنسانية النسوية حسنا. نعم. وهذه رسالة احنا نقولها لكل منظمات حقوق الإنسان واللي يتكلم عن حقوق المرأة. المرأة دائما إنسانة مكرمة، وإحنا شفنا المرأة الأم اللي يضرب بها المثل، تربي أبنائها وتدرس وتتعلم وشايلة الحمل وفقدت زوجها. وما أعتقد يعني إن بحثت على مستوى العالم عن أن هناك امرأة تعاني معاناة مثل الواقع هنا في الداخل السوري أو مخيمات العالم بصورة عامة. فرسالتك يعني مهمة جدا أن تصل، أن يكون في منظمات فقط وظيفتها هذا الأمر. أكيد في منظمات تتكلم عن هذا الأمر، لكن الخوض في هذه التفاصيل اللي أنت تتكلم عنها تحتاج فعلا لبحث ودراية تامة. هذا واقع نفسي يعني يحتاج إلى يعني علاج حتى من جذوره، لأن يفاقم من المشاكل، لأن الأم اللي تعاني تأثيرها يكون على الطفل، وبالتالي سلسلة من المعاناة متواصلة. بين خوف وعناء في خيام في العراء، بين خوف وعناء في خيام في العراء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء. حسبهم رب عظيم وسميع للدعاء، قد يطول العسر لكن بعده يأتي الرجاء.
حسبهم رب عظيم وسميع للدعاء. قد يطول العسر لكن بعده يأتي الرجاء. إن دروب الأرض سدت مشرع درب السماء. أنت العمر